صباح الخير والسعادة والورود إليكم في هذا الفيديو القصير نبذة عن الطيور الثلجية. ومهما كان الثلج كثير ويغطي جميع الغابة لأن الطيور تعيش حياتها كالمعتاد ولا تتأثر بالبرد لأن ريشها الكثير يحميها تماما. صباح الخير والسعادة والورود إليكم في هذا الفيديو القصير نبذة عن الطيور الثلجية. ومهما كان الثلج كثير ويغطي جميع الغابة لأن الطيور تعيش حياتها كالمعتاد ولا تتأثر بالبرد لأن ريشها الكثير يحميها تماما.